الحديث عن النبي عليه الصلاة والسلام في مسألة فضل صيام يوم الاثنين والخميس فيه كلام، وصيام يوم الاثنين آكد من صيام يوم الخميس، وهو أفضل لصحة الدليل وقوته. وهو في الصحيح من حديث أبي قتادة أن النبي صلى الله عليه وسلم سئل عن صيام يوم الاثنين قال: ذاك يوم ولدت فيه وبعثت فيه وأنزل علي القرآن فيه. وهو فضله آكد من فضل يوم الخميس. والأحاديث في يوم الخميس متعددة جاءت عن النبي عليه الصلاة والسلام في المسند والسنن وغيرها. جاء من حديث أم سلمة وحفصة، وجاء عن أبي هريرة، وجاء أيضا في بعض الطرق في حديث أبي قتادة، وجاء أيضا في بعض المراسيل عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولكن العمل عليها مع عللها العمل على صيام يوم الخميس، لكن صيام الاثنين يوم الاثنين آكد. وأما ما جاء عن النبي عليه الصلاة والسلام في أن الأعمال ترفع إلى الله يوم الاثنين والخميس، فإن ذكر الخميس فيه غير محفوظ، ذكر الخميس فيه غير محفوظ. وقوله: أحب أن يعرض عملي وأنا صائم غير محفوظ في ذكري مع ذكر يوم الخميس. ويروى عن بعض السلف كراهة صيام يوم الخميس، لكن لا أعلم أحدا من الصحابة كرهه، لا أعلم أنه صح عن أحد من الصحابة كراهة ذلك. نعم.